النهاردة هنتكلم عن فارس من فرسان التأليف والسيناريو والحوار في القرن ال21. هنتكلم عن المؤلف والسيناريست أحمد عبد الله. أحمد عبد الله اتولد في حي بين السرايات في 1 إبريل عام 1965، واتخرج من كلية الحقوق جامعة القاهرة. وخلال دراسته كتب مسرحيات مقتبسة من مسرحيات عالمية، وتم تمثيل المسرحيات دي في مسرح الجامعة. مؤلفاته في المسرح 3 مؤلفات. بالنسبة للسينما فحدث ولا حرج، أعمال كتير جدا اتحولت لأفلام سينمائية. كل الأفلام دي خلال 6 سنين بس. طب كده أعماله خلصت؟ طبعا لأ. هل قدم أفلام تانية؟ الرد هو أيوة. عمل 7 أفلام: الليلة الكبيرة، الماء والخضرة والوجه الحسن، شنطة حمزة، 200 جنيه، المحكمة، ليلة العيد، والمخفي. كل دي أعمال قدمها أحمد عبد الله اللي رحل عن عالمنا يوم 5 نوفمبر 2025، ولكنه ترك وراه أعمال لا تنسى.